الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سنختف لموضوع حدث أمر في هذه الأيام. في هذه الأيام هذا العالم المغربي أحمد ريسوني هو رئيس جمعية العلماء المسلمين، الجمعية العالمية للعلماء المسلمين. فتكلم وقال إن الصحراء الغربية تابعة للمغرب، وحتى موريتانيا ينبغي أن تكون تابعة للمغرب. وقال يعني ما كان ينبغي للمغرب أن يطبع علاقاته مع إسرائيل. سبحان الله، يعني هذا، فطبعا هذا الكلام، يعني هذا الكلام والله عجيب، لأنه العالم، أنت عالم ديني، ما دخلك في أمور السياسة؟ مش معقول، مش معقول. نحن مثلا الرقية نعالج الناس، نعالج من تونس، من الجزائر، من المغرب، من كل مكان. لماذا ندخل في خلافات سياسية؟ أعمل حزب سياسي، تكلم في السياسة، شغلك. فهمت؟ ويعني أمور و... فماذا نتيجتها؟ هل يكون نتيجتها خير؟ يعني ما فيش أي خير. فطبعا الجزائر غضبت وتكلم هنا، يعني آه، رئيس جمعية العلماء الجزائري المفتي عبد الرزاق عاصم أجابه يعني جوابا شديدا، والمغرب لا أدري كيف أجابه، ولكن أنت عالم مغربي وتتكلم ضد سياسة الدولة. فما مقصودي من هذا الكلام؟ أن في هذه الأعوام الأخيرة ضاعت القيادات الإسلامية. الجماعات التي تدافع عن الإسلام تكسرت، الإخوان المسلمين والتبليغ وكذلك السلفيين. ثم أعداء الإسلام الذين يحاربون الإسلام بالجن وبالسحر يستهدفون كل الجمعيات الإسلامية والقادة المسلمين المتكلمون باسم الإسلام، حتى يبقى المسلمون بدون أي قائد. يعني مثل ما في فرنسا التي عشت فيها كثير، لم يعد لنا ممثلا ولا متكلما باسم المسلمين، ويظهر علماء أو شبه علماء، يعني غريبون وعندهم آراء غريبة في الإسلام، ويطلعون وبعد مدة يسقطون، فيتبعهم الناس، ثم بعد يتبين أنه يعني بعيد عن الإسلام وعنده مشاكل كثيرة. ففيه سياسة لتقصير الإسلام في العالم، ففيه سياسة قطع القادة والدعاة الإسلاميين. ولهذا هذا الحدث يعني غريب، لأن كيف أنت عالم وأنت رئيس جمعية، يعني ما لا يمكن أن تتكلم باسمك الشخصي، وأنت رئيس جمعية، أنت تمثل العلماء. فهذا الكلام الذي تقوله هل اتفقتم عليه؟ هل هذا هو مذهب العلماء؟ إذا كان رأيك الشخصي فأنت صرت في موقف لا يمكنك أن تظهر آراءك الشخصية، لأنه يحسب على جمعية العلماء. ف يعني هو التصرف يعني غريب والله، يعني لا أدري كيف أصفه، في غير محله تماما. ولو عندك رأي، بما أن عندك صفة، فأنت لا يمكن أن تتكلم بخارج تلك الصفة وبما يناقض تلك الصفة. أنت رئيس علماء جمعية المسلمين، فلازم تتكلم في موضوع الدين التي تهم المسلمين، وتتكلم في أمور التي تناقشتم فيها واتفقتم عليها، ثم تتكلم لمصلحة المسلمين. فكلام عجيب. وطبعا الجزائر قالت أن جمعية العلماء الجزائريين يخرجون يجمدون مشاركتهم في جمعية العلماء العالم، حتى إما يعتذر أو يعتزل. طبعا هذا هو النتيجة الحتمية لمثل هذا الكلام. فأنا ليس لي دخل في هذا الموضوع بالذات. أما النقطة التي تهمنا، كيف مسلم يعني قيادي عالم في هذا المستوى من القيادة ومن تمثيل الإسلام يتكلم في مثل هذا الكلام؟ فسنرى هل وراء هذا ناس يحاربون الإسلام والمسلمين ويكسرون كل ما يساعد الإسلام. الله المستعان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. هل كنتم مع هذا العالم الريساني؟ وماذا كنتم تفعلون معه؟ نعمل معه. تعملون معه؟ هل طلب مساعدتكم؟ نعم. فماذا تعملون معه؟ نوسوس له. ومن أمركم بهذا؟ هل هم من البشر أم من الجن؟ خليط من البشر. إيه؟ وهناك من الجن. يعني هم البشر الذين يستعملون الجن. نعم. نعم. وأرسلوكم إليه حتى توسوسوا له. وهذا الكلام الذي قال أن الصحراء الغربية مغربية وموريتانيا مغربية، وهذا الكلام أنتم وسوستم هذا له؟ هذا كلامنا. هذا كلامكم. سبحان الله. طيب لكي نفرق بينهم. لكي تفرق. وكيف وجدتم الفرصة حتى يقع في هذا الخطأ؟ وليس كما ترونه. يعني من عيوب فيه وجدتم يعني الفرصة. استطعنا أن نتوغل. نعم. وجدنا نقط ضعف فيه فاستطعنا أن نتوغل. كما قال الله في غزوة أحد: إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. هكذا. أمر سهل جدا. أيوة. كان معه سهل. كان الأمر سهل معه. طيب. هل تقبلون الإسلام؟ نصبح مسلم كما هو؟ لا، ليس كما هو. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وصحبك أجمعين. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. أقبل. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. ما زال معه كثير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. نحن الذين ساعدناه لكي يكون رئيس. ساعدتموه لكي يكون رئيس. طبعا. ومن طلب منكم هذا؟ ليس هو. كذلك من البشر والجن. وعلى أي أساس اختاروه حتى يعينوه حتى يصبح رئيسا؟
نعم. لن تحرقني. إذا تقبل الكلام لا أحرقك إن شاء الله. هم يرون كل الذين جاءوا لكي يختارهم رئيس. أيوة. فينظرون هكذا. كل المترشحين. شكرا. كل المترشحين. أي. فاختاروه هو. اختاروه من بين المترشحين لأنه أضعفهم إيمانا. سبحان الله. حزب الشيطان كأنه سهلا للاختراق من الآخرين حتى يتصرفوا فيه. فيعني عملوا مجهودهم حتى يصبح هو الرئيس. نعم. طيب، تقبلون الإسلام؟ حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. مازال؟ طيب، كل أمثالكم الذين يدفعون بالقادة الغير المناسبين حتى يكونوا قادة للمسلمين، علماء أو مسؤولين، وكذلك حتى يكسروهم ويشوهوا صورة الإسلام ويقسموا الإسلام. هل نحضرهم إن شاء الله؟ إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. أنتم تعملون على كم من عالم أو قائد للمسلمين؟ كلهم في كل الدول، في كل المسلمين، في كل المسلمين. تقبلون الإسلام؟ ولماذا؟ هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. مثال: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. مرحبا، من أين جئتم؟ من العالم، من كل العالم مع العلماء المسلمين حتى تطلعوا العلماء الذين لا يصلحون وحتى تكسروا الطيبين وتستعملوهم لتفريق المسلمين. نكسرهم ونمرضهم وتمرضونهم وتقتلونهم. من بينهم ذلك الشيخ الريساني؟ لا. أي شيخ؟ قرضاوي. تمرضونه. مرضناه لأنه لم يستجب لنا. طيب. حاربنا.
تقبلون الإسلام؟ مم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض. مازالوا آخرين؟ زال هناك السحر ماذا نفعل به؟ وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. طيب من الذي يرسلكم حتى يعني تفسدوا علماء المسلمين وتطلعوا العلماء الذين لا يصلحون؟ أنت تعلم. هم الماسونيون. مم. طيب وأنتم جميعا يرسلونكم من نفس المكان أو من عدة أماكن؟ نفس المكان. وهو إسرائيل. إسرائيل. طيب في القاعدة هناك الذين أرسلوكم منها، ماذا بقي هناك؟ قليل. طيب الذين يخططون هذا التخطيط لتحطيم الإسلام عن طريق إفساد العلماء والقاعدة وإفساد الشباب والتقسيم وإنشاء الحروبات وكل شيء، الذين يخططون هذه البرامج سنحضر الجن الذين معهم إن شاء الله. ظلمات بعضها فوق بعض، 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 ظلمات. ألا تتعب؟ أتعب وأستريح إن شاء الله، أنا بشر. يجب أن تموت. يجب أن أموت. يجب. خلاص سأموت إن شاء الله، لا تخاف. بسرعة. بسرعة يجب أن تموت. كل ما هو آت قريب وكل من عليها فان وكل نفس ذائقة الموت. سنخطط لموتك. طيب بارك الله فيكم. أنا اشتقت إلى الجنة كذلك، الله يرزقنا الجنة. أنتم كنتم مع المخططين. نحن الذين نخطط. أنتم الذين تخططون والبشر ينفذون ولا كيف؟ نعم. أحسنتم. وماذا عندكم من خاصية حتى تكونوا أنتم المخططون؟ ولماذا أجيبك؟ لأنني أسألك بلطف. لن أقول شيء. طيب هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. خلاص. ماذا صار لك؟ حرقتني. وماذا أيضا؟ ذوبتني. أيوة. كنت دائما بعثه. كنت أبعث جيشي واحدا تلو الآخر لكنك أحرقتهم جميعا. الآن كنت تبعث جيوشك أمامك حتى يحترقوا ولا تحترق لكي يحموني. وماتوا؟ ماتوا جميعا حتى بقيت أنت ووصلك الحريق. فوصلني الحريق. على كل حال لقد أريد أن أموت. أيوة وتريد أن يموتهم في مكانك. أيهم يعني.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. أشهد أن محمدا رسول الله. يلا نحضر جيوشك إن شاء الله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. جاءوا جميعا أسلموا. الله حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وبراءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله. طيب الآن أنت مسلمة، فأنت كنت تخطط هذه البرامج لتحطيم الإسلام. أخبرني كل البرامج التي خططتموها. كلها تعرفها. تكلم حتى يفهم الناس في اليوتيوب وفي كل الدنيا. كنا نريد أن نحكم العالم. وهذه الأوامر كانت تأتي مباشرة من إبليس. أيوة. والذي لقننا هذه المخططات. ولكن عندكم علاقة مع البشر. طبعا البشر هم الذين يطبقون مخططاتنا. طيب ما هي المخططات لتحطيم الإسلام؟ يجب أن نتحكم في الحكام، نتحكم في كل الحكومات. نعم. الدول. نعم. وكان فيه المخطط بالنسبة للعلماء. نعم. وقادة المسلمين. نتحكم في العلماء، والعلماء الذين لا نستطيع أن نتحكم فيهم يا نقتلهم أو نمرضهم أو نسجنهم. أيوة. وفي مخططات لتفسيد الشباب. طبعا. وفي مخططات لتقسيم المسلمين وإشعال الحروب بينهم. طبعا. وماذا آخر؟ كل الشر الذي تتصوره كان في مخططاتنا. طيب اليهود البشر الذين معكم هل عندهم قائمة أو كتاب منهج مكتوب كيف سيحطمون الإسلام؟ طبعا عندهم هذه القائمة. عندهم قائمة، عندهم طرق. تعرف كتاب بروتوكولات صهيون؟ نعم. حكماء صهيون. نعم هذا هو، أو فيه كتب مثله. نعم. لكيف مخططاتهم. نعم. طيب نحن وجدنا في السابق أن كل الربيين في معابدهم في كل العالم يشاركون في تنفيذ هذه الخطط. طبعا كلهم سحرة. فعندهم القائمة التي يمدونها لجميع الربيين حتى كلهم يسحروا لهذا الموضوع. كلهم سحرة. أيوة. ذكر للسحرة. وهكذا يستطيعون أن يسيطروا على العالم بقيام عن طريق هذا السحر في كل مكان، عن طريق كل الربيين وكل الدير كلهم ماشيين خط واحد وبرنامج واحد. طيب سنحدث. نعم. كل هذا لحضور الدجال. لحضور الدجال، السيطرة على العالم. الإسلام هو العائق الوحيد أمامهم، فهذا الذي عليهم أن يلغوه حتى يكون المجال مفتوح لهم. طيب فكل الجن الذين مع كل الربيين في العالم لتنفيذ هذا البرنامج، حيث يعيدون السحر كرة بعد كرة لتعطيل علماء المسلمين أو يطلعوا العلماء السوء، وكذلك ليتصرفوا في الحكومات الإسلامية وليفسدوا الشباب، يبعدوا الناس عن الدين ويقسموهم ويفرقوا بين الأزواج ويشعلوا الحروب وكل هذه. وكذلك تظهر أشياء تفسد صورة الإسلام في كل مكان، تصرفات جنونية ولا علاقة لها بالإسلام.
وتشوه صورة الإسلام. خلينا نحضرهم كل هذه الشبكة، شبكة الربيين السحرة على العالم. ظلمات بعضها فوق بعض، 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 ظلمات بعضها فوق بعض. تسلمون؟ حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض. مازال كلنا أتينا مع كل الربيين كل العالم، في كل العالم. يلا ننظر هل فيه شيء مخفي مازال. يوم تبلى السرائر، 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 يوم تبلى السرائر. من أين جئتم؟ خبؤونا في القبور. من خبأكم؟ السحرة. سحرة اليهود. خبؤونا في القبور. وكيف أنتم متعذبون وتعبانون أو خائفون فقط؟ تعبانين جدا. الحمد لله. يلا أسلموا. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله النور. ما زلتم تعبانين؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. الحمد لله. طيب، جاء الجن من كل الربيين في كل مكان. طيب، الجن الذي أرسلهم الربيون ضد المسلمين منذ القدم، منذ أن بدأوا لتفريقهم وتضعيفهم وكل المصائب عندهم، سنحضر الجن الذين أرسلوا في المهمات. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. تدخلون الإسلام؟ حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض. خلاص؟ يلا ننظر كل الأسحار.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام فأتى الله بنيانهم من القواعد تقول شيء آخر؟ الحمد لله على نعمة الإسلام. يعني سقوط الإخوان المسلمين وجماعة التبليغ والسلفيين كله جاء بهجومات شيطانية حتى لا يبقى قادة للمسلمين. ماسونية عالمية. وهكذا في كل مكان يطلعون علماء الذين لا ينفعون ويحاربون الذين يعني يجتهدون بالحق للإسلام. وإذا وقع القول لا نترك منهم أحدا كل هؤلاء. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمها إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. الله النور السماوات والأرض. الله النور السماوات والأرض وكان حقا علينا نصر المؤمنين وكان حقا علينا نصر المؤمنين. تكاد تميز من الغيظ فقاتلوا أولياء الشيطان. هكذا كما رأيتم إخواني يعني هم يجتهدون بالسحر وبالشياطين والمسلمون غافلون. الله يرحمنا. نصيحتي لكل من يجتهد الدين في الدعوة أو في العلم أو في الرقية أي شيء لنفع الإسلام يعني الضغط علينا كبير ويزداد أكثر فأكثر لأن بعد تحطيم الجماعات الكبرى ينزلون إلى الجمعيات الصغرى وإلى كل قائد وكل متكلم وكل بيت مسلم حتى يحطموه. فللنجاة من هذه الشياطين وهذا السحر لا بد قيام الليل في كل ليلة تصلوا وتدعوا الله تبارك وتعالى حتى يحفظكم وإلا يعني سيأخذكم التيار. ولهذا من بداية الإسلام الله أنزل يا أيها المدثر قم فأنذر ويا أيها المزمل قم الليل. فكل من يجتهد للدين لا بد له من قيام الليل حتى يحفظه الله. وفقنا الله لكل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.